إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين. كان الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله الغفور الرحيم. أستغفر الله الغفور الرحيم. أستغفر الله الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا إلهي أنت مقصودي وربي عدوي أعطني محبتك ومعرفتك. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 بعدها إنك على كل شيء قدير.
innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahu fawqa aydihim wa man nakatha fa innama yanqusu ala dhanbihi wa tawba lima ahada 'indallah wa sayyidi ajrun 'adzim. إلى حضرة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته ولبيته أجمعين في الله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى روح أهل السنة القادرية ونصر بنية وجميع أهل الطرق خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء المهدي العظم قطب العالمين الشهيد شعب القادر الجيلاني قدس الله سره ويشهد الشعب القاسم بن البغدادي ويشهد الشعب القاتل شمس بن ابي الغفر ويشهد الشعب طلحه الاسد الشربان ويشهد الشعب الكريم بنت الثمرة وحضرة شيخنا المكرم ويشهد الشيخ عبد الله مبارك بن محمد وحضرة شيخنا المكرم أيشهد الشيخ أحمد صاحب وفتاه العارفين ورسلهم وفرعهم وأهل السلسلة والحدين عنهم شهد لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وكفات المسلم والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شهد لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعطني محبة